تخيل إن الفايدة بقت صفر والبنك المركزي بقى بيوزع فلوس على السوق يمين وشمال. بس برغم كده الاقتصاد مش بيتحرك، الناس مش بتصرف والمستثمرين مش بيفتحوا مشاريع والأسواق واقفة. وده اللي بنسميه الليكويديتي تراب أو فخ السيولة. ببساطة فخ السيولة بيحصل لما البنوك المركزية بتعمل كل حاجة ممكنة لتحفيز الاقتصاد، تنزل الفايدة لأقل مستوى وتضخ تريليونات، بس مفيش استجابة حقيقية. طيب ده بقى بيكون ليه؟ ببساطة لأن الناس بيكون عندها خوف من المستقبل، فالطلب بيكون ضعيف والمستثمرين بيبقوا محتفظين بالكاش، مش عشان هو بيكسبهم، لكن لأن البدائل ما بتكونش مغرية. المشكلة بقى إن السياسة النقدية في الحالة دي بتفقد قوتها تماما، يعني مهما نزلت الفايدة أكتر مفيش فرق. وهنا الحكومة لازم تبتدي تتدخل بسياسة مالية قوية، صرف مباشر، دعم، استثمار في البنية التحتية وكل ده. وأشهر مثال على ده اليابان، بقالها سنين في فخ السيولة، فايدة كانت صفر ومع ذلك النمو كان ضعيف والناس بتحتفظ بالكاش بدل ما تستثمره. ببساطة مش كل مرة البنك المركزي بيطبع فلوس أو ينزل فايدة الاقتصاد بيشتغل. في فترات السوق بيكون فيها في حالة جمود نفسي واقتصادي، وساعتها بيكون في فخ السيولة. قول لي بقى، تفتكر ان احنا دلوقتي في مرحلة فخ السيولة في بعض الدول، ولا لسه عندهم ادوات تانية ما استخدموهاش؟